السلام عليكم. معظم ولادنا ما بيحبوش الكوسة. طب ايه رأيكم ان احنا النهاردة نعملها بطريقة حلوة جدا، مش هيعرفوا اصلا انها كوسة، ومن جمالها هم اللي هيطلبوها منك كل يوم. وجبة غدا غير مكلفة، قيمتها الغذائية عالية، والاهم من ده كله ان طعمها رهيب. مش هنتكلم كتير، يلا بينا نسمي الله ونصلي على رسول الله ونروح نشوف عملناها ازاي. في طاسة على النار حطيت شوية زيت ونزلت ببصلاية متوسطة. انا هنا مش عايزة البصلة لا تحمر ولا تصفر، انا بس عايزة البصلة مجرد ما تدبل. اول ما البصله تدبل معايا هنزل بربع كيلو من الكوسه غسلاه وبشراه، هقلب كده شويه فيها، وبعد كده هضيف نص ربطه من الكزبره والشبت. هنا كنت طفيت النار، قلبت كده شويه ورحت طافيه النار، هسيبها لحد ما تهدى. اول ما تهدى هنزل بنص معلقه من الثوم المهروس، نص معلقه من الفلفل الاسمر، نص معلقه من البابريكا، وهظبط الملح. بعد كده هضيف بيضتين. تمام كده. لو وصلتي لحد هنا في الفيديو ما تنسيش تحطي لي لايك، وهنقلب كويس. طيب نربط الكلام ده ازاي مع بعضه؟ هنحط معلقتين كبار من الدقيق، ادي معلقه وادي التانية، ونقلب. بعد كده على سن المعلقه هحط بيكربونات الصوديوم اللي هي الكربوناتو، وبعد ما احطها هحط شويه خل صغيرين. شايفين الفوران ده؟ ده اللي هيخليها هشه وحلوه معايا. هنقلب بقى الخليط كويس، وبعد كده جبت صينيه دهنها زيت ورشه دقيق علشان ما تلزقش معايا. فضيت الخليط بتاعي وهدخلها بقى الفرن. هحطها شغل نار من فوق ومن تحت. خدت بالظبط في الفرن تلت ساعة لحد ما خدت اللون الذهبي، وطلعتها قطعتها. اظن مفيش اسهل وابسط من كده وجبة غدا او وجبة عشاء غير مكلفة بالمرة. وطعمها حلو جدا، قيمتها الغذائية عالية فعلا. والله العظيم زي ما بقولك، انا ولادي ما كانوش يعرفوا ان المكون الاساسي فيها كوسة غير لما شافوني وانا بصور النهارده. يا رب يكون الفيديو عجبكم وافادكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشيروه مع اصحابكم، وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة